كيف بتاخذ اتصال؟ إيه. okay يلا بناخذ اتصال، بنرجع بعدين لعند الين. الو مساء الخير. الو اتصال جديد. الو هلا ببلش معهم انا برجع. مرحبا. هلا يا هلا، شو اخبارك؟ ولا شو معصب؟ انا معصب بالعكس. يا اهلا وسهلا فيك، مين معي؟ علي. علي، علي من وين عم تحكينا؟ من دبي. من دبي، اهلا وسهلا فيك وتحياتنا لكل مشاهدينا بدبي، عم بتتابعنا كل ليلة؟ اكيد. بدك تحكي مع هيفا؟ مع مين، مع مين ما بدك. يلا ها، معك ندى تحت شعار هيفا. hi علي. hi. رمضان كريم. وعلينا وعليكم. بس بدي اقول لك انه كثير فظيع. وبدي اقول لك كمان تعذبتي بتصوير المسلسل؟ كثير كثير يعني كثير. بس كان فظيع. وراضي عن دورك فيه؟ كنت إيه. علي.